Welcome my dear part of the first prep grade for the experimental or language school in all Egypt. And now that's the weekly time for science, and today we will continue our lesson about the chemical combination which we have started the last episode. ان شاء الله النهارده هنكمل درس التحليل الكيميائي او الكيميكال كومبينيشن اللي بدأنا الاسبوع اللي فات. اتفقنا الاسبوع اللي فات ان في تو تايب اوف ايونز، وعرفنا يعني ايه كلمه ايون مالهاش ترجمه لكن ليها معنى مهم جدا. الايون is the atom that lose or gain electron or more. يبقى ايه معنى كلمه ايون؟ هي الاتوم اللي حصل لها lose electrons او gain electrons عشان تقدر تكمل نفسها او تبقى زي الانرجي جاز، زي الغاز الخامل او النابل جاز، يبقى عندها الاوتر انرجي ليفل completely filled with electron. النهارده ان شاء الله هنكمل ذا كيميكال بوندز، او هنتكلم عن موضوع حلو قوي اسمه كيميكال بوندز، الروابط الكيميائيه. هنعرف ازاي الاليمنتس او العناصر بتتحد مع بعضها. فور اكزامبل مثلا عارفين في كومباوند مشهور قوي اسمه صوديوم كلورايد، ملح الطعام او كلوريد الصوديوم. طب ازاي الصوديوم اتحد مع الكلوراين؟ ده اللي هنعرفه النهارده ان شاء الله. نفس الكلام the compound of water، مركب الميه which is H2O، هو عباره عن 2 hydrogen atoms 1 oxygen atom. طب ازاي الهيدروجين اتحد مع الاكسجين؟ ده اللي برضه هنعرفه ان شاء الله النهارده. طب هراجع معاكم بس كده عن ايه معنى كلمه ion او difference between atom and ion and also type of ion. عارفين كويس قوي atom is the smallest building unit of molecule that can't exist freely and keep the properties of matter. And also the ion، ايه هو الايون؟ هو atom or is the atom that lose or gain electrons during the chemical reaction. يبقى هي الاتوم اللي حصل لها lose electrons او gain electrons. So now what's meant by positive ion and also the negative ion? Positive ion is the atom that lose electrons during the chemical reaction. So what about negative ion? Is the atom that gain electron during the chemical reaction. طب ناخد example سريع نفرق بين الاثنين. For example sodium and chlorine. We know that sodium، نكتب مع بعض sodium has atomic number 11 and the chlorine has atomic number 17. طب سؤال بسمعه كتير جدا، هو احنا مطلوب يا مستر نحفظ الاتوميك نمبر؟ لا، هو اوريدي هيكون عندنا في الامتحان، لكن مطلوب مني بس احفظ السامبل. وعلى فكره كتير قوي من كتر التكرار بنحفظ الاتوميك نمبر لكن هو مش مطلوب منك. طب لو حبيت اعمل configuration للصوديوم it will be 2 8 1. So what about chlorine? 2 8 7. So now what happened to each one of them? Sodium will lose electron، هيحصل له lose electrons and change into positive ion. What about chlorine? Chlorine will gain electron and change into negative ion. Why? طب ليه الصوديوم حصل له lose والكلورين حصل له gain؟ الصوديوم عنده 1 electron، يبقى اسهل له يعمل lose 1 ولا gain 7؟ طبعا شور lose 1، ناخد الرقم الاصغر دايما. طب 7 اسهل لها تعمل gain 1 ولا lose 7؟ طبعا gain 1. يبقى معنى كده ان الصوديوم هيبقى positive ion لكن الكلورين هيكون negative ion. So now what about the chemical bond؟ درس النهارده بيتكلم عن موضوع اسمه chemical bonds، الروابط الكيميائيه. يعني زي ما قلت كده في اول الحلقه ازاي الاليمنتس تتحد مع بعضها، ازاي الاليمنت بيعملوا compound مع بعض. عندنا two type of bonds هما chemical bond، هنقسمها نوعين، ionic bond and covalent bond. يعني ايه ionic bond يعني ايه covalent bond؟ هنعرف دلوقتي حالا. تاني عندنا في منهجنا كام نوع من البوندز؟ هم نوعين، ionic bond او بنسميها الرابطه الايونيه، covalent bond او الرابطه التساهميه. طب نشوف مع بعض كده what's meant by ionic bond. في definition حلو قوي ليها، بيقول لي it's the bond that occurs between metals and non-metal. نشوف كده definition ليها مع بعض. Again ionic bond occurs between atoms of metals and atoms of non-metal. يبقى في شرط مهم جدا للايونيك بوند، ايه هو؟ تكون ما بين ميتال ونون ميتال، ميتال ونون ميتال. طب ايه اللي بيحصل فيها؟ نشوف مع بعض. How is ionic bond formed؟ ازاي بتتكون؟ Ionic bond is formed when metal loses 1 electron or more and the non-metal gains 1 electron or more. طب نرجع كده مع بعض للاكزامبل اللي كتبناه من شويه مع بعض. كتبنا الصوديوم اتوم والكلورين اتوم، وعرفنا ان الصوديوم بيحصل له لوز الكترون، طب والكلورين جين الكترون. طب السؤال ده بس بيتسال كتير جدا، طب هو معلش يا مستر الصوديوم حصل له لوز راح فين؟ والكلورين حصل له جه منين؟ هما بالظبط بيتحدوا مع بعض كانوا هما الاثنين عملوا كده اتفاقيه هيكملوا بعض او هيعملوا كده شركه مع بعض وهيعملوا لوز وجين ونكمل بعض احنا الاثنين. طب نشوف مع بعض كده، نرجع تاني للرسمه. الصوديوم عنده الكترون ان ذا اوتر انرجي ليفل، هيعمل ايه للكلورين؟ هيديهوله، يبقى كده الصوديوم اتحول لاتوم
ولا الايون تحول لحاجه اسمها ايون. 2 8 يعني كامل كومبليت زي الانرت جاس. طب الكلوراين بقى 2 8 برضه 8 ليه؟ لانه اخد وهم من الصوديوم. يبقى كانهم عملوا مع بعض شركه وكونوا حاجه اسمها ايونيك بوند. حاجه اسمها ايه؟ ايونيك بوند. طب ليه سميناها كده؟ اصل هي بتحصل ما بين الايونز وبعض، بوزيتيف ايون والنيجاتيف ايون، بوزيتيف ايون والنيجاتيف ايون. يبقى تاني ايه معنى ايونيك بوند؟ هي البوند اللي بتحصل بين البوزيتيف والنيجاتيف، بين الميتال والنون ميتال، بين اللي بيعمل لوز واللي بيعمل جين. عشان كده اقدر اقول له ان الايونيك بوند is formed between atom of metal and another atom of a non-metal. Why? Because atom of metal lose electron or gives electron. ممكن اسميها give يعني بتدي الكترونات. طب تديها لمين؟ تديها للنون ميتال. طيب ليه؟ عشان هما الاثنين يكملوا بعض. So again, sodium atom lose electron and the chlorine atom gains electron, so they will form. هما الاثنين هيكونوا compound مهم جدا في حياتنا هو NaCl. ايه الكومباوند ده؟ هنسميه صوديوم كلورايد، وده ملح الطعام اللي احنا بنحطه في اغلب اكلاتنا. So now what happened to metal? Again it lose. Non-metal it will gain. So now what about the atom of metal and also the atom of non-metal? Atom of metal will lose electron and change into positive ion. طب النون ميتال هيحصل له جين ويتحول لحاجه اسمها نيجاتيف ايون. طب هل بيكون في كده قوه بينهم؟ طبعا قوه قويه جدا. طب حد كده لو مسك حته شويه ملح مثلا ممكن يكسرهم بسهوله؟ ممكن يفصل الصوديوم عن الكلوراين؟ طبعا impossible مستحيل يعني فيزيكالي، لكن ممكن طريقه كيميائيه هنعرفها ان شاء الله السنين الجايه. طب ليه؟ اصل بيحصل اتراكشن فورس، قوه تجاذب عاليه جدا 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 ما بين الميتال والنون ميتال او البوزيتيف والنيجاتيف. يبقى اقدر اقول له جمله مهمه جدا هي electrostatic attraction، تجاذب قوي كهربي جدا او كهربي قوي جدا occurs between positive ion and the negative ion. again الجمله دي مهمه جدا نركز فيها كويس قوي. بيقول لي an electrostatic attraction occurs between positive and negative ion. عشان كده هقدر اقول له ان الايونيك بوند ديت very strong. طب لو ده سؤال جه في الجيف ريزون نفكر مع بعض. ليه الايونيك بوند very strong؟ عشان كان في attraction قوي جدا حصل ما بين البوزيتيف والنيجاتيف ايون. Attraction occurs between positive ion and negative ion. Okay? So now how is sodium chloride formed؟ طب تاخد example كده زي ما قلنا من شويه. ازاي بيتكون الصوديوم كلورايد؟ صوديوم اتوم and كلوراين اتوم. الصوديوم كان عنده 1 الكترون والكلوراين كان ناقص لها 1 الكترون. اتفقوا مع بعض اتفاقيه، عملوا كده ديل مع بعض. انا هديك اللي عندي اللي ناقص عندك، يبقى نكمل بعض ونبقى كومباوند واحد، شركه مع بعض كده. عشان كده هنسميهم NaCl او صوديوم كلورايد. So now electron transfer from sodium to chloride. طب نشوف another image ليها صوره ثانيه. شايفين فوق خالص ان في ارو سهم ماشي من الصوديوم للكلوراين. طب السهم ده معناه ايه؟ ان في الكترون راح من الصوديوم للكلوراين. ليه؟ عشان يكملوا هما الاثنين بعض. كده بقى الصوديوم عنده 8 في الاخر خالص يعني completely filled، وكمان الكلوراين بقى برضه عنده 8 يعني برضه completely filled. طب واحد يقول لي انا شايف واخد بالي كده هنا ان في اكس الكترون، يعني في الكترون مختلف عن الالكترون اللي في الكلوراين، لان هو مش بتاعها، هو جاي منين؟ هو جاي من الصوديوم. بصوا هنا في الصوره كويس، انا راسم الالكترونز اللي عند الصوديوم بالاكس، لكن اللي عند الكلوراين سيركلز او دوائر completely دارك يعني جام تمام. طب ليه هنا في الكترون مختلف؟ يعني ده مش بتاع الكلوراين شخصيا لكن ده بتاع الصوديوم. عشان كده هنسميها تاني ايونيك بوند. يعني ايه ايونيك بوند؟ يعني رابطه ايونيه. ايه معناها؟ هي بتحصل ما بين ميتال ونون ميتال، الميتال يحصل له لوز والنون ميتال يحصل له جين، هما الاثنين يكملوا بعض. Another example, how is magnesium oxide formed؟ ازاي بيتكون مغنيسيوم اوكسيد؟ هقول لكم على نصيحه حلوه قوي. لو سالك في اي كومباوند ازاي بيتكون لازم يكون عندك الاتوميك نمبر. طب لو مش عندي شور هيكون عندك، ما يقلقش خالص. انا هنا بقول لك ازاي بيتكون مغنيسيوم اوكسيد. طب نكتب مع بعض مغنيسيوم 12، الاكسجين او الاوكسيد على فكره الاثنين نفس المعنى 8. طب نعمل كونفيجريشن 2 8 2 2 6. انا سامع كده حد دلوقتي بيقول لي تاهت ولقيناها، ده عنده 2 الكترون زياده وده ناقص له 2، خلاص ده هيعمل لوز 2 وده هيعمل جين 2. يبقى معنى كده ان المغنيسيوم هيكمل الاكسجين، يعني هيتحول ده البوزيتيف ايون وده نيجاتيف ايون، وهيكون بينهم بوند هنسميها ايونيك بوند. عشان كده هنسمي الاثنين دول مغنيسيوم اوكسيد. مغنيسيوم اوكسيد. يبقى ازاي اتحد المغنيسيوم مع الاكسجين؟ المغنيسيوم طلع جنتلمان قوي وكان عنده 2 الكترونز، عمل لهم لوز او اتبرع بيهم للاوكسيد واداهم
للاكسجين وتحول كل واحد منهم لزي الانرجي جاز، بقى completely filled with electrons، بقى كامل. هو ده الشرط بتاعنا عشان يتكون ايونيك بوند. يبقى ايه معنى ايونيك بوند؟ انها بوند بتتكون ما بين النيجاتيف ايون والبوزيتيف ايون، او الميتال والنون ميتال، او اللي بيعمل لوز واللي بيعمل جين، عشان يعملوا مع بعض هما الاثنين مع بعض ديل او اتفاقيه يبقوا كومباوند واحد. طب نشوف صوره ليها كده. شايفين قدامنا ان المغنيسيوم ايون كان عنده 2 الكترونز هيروحوا للاكسجين ايون. طب ال 2 الكترونز دول كان لونهم ايه؟ كان لونهم ريد سيركل. طب ليه عند الاكسجين هنا في اختلاف في الالوان؟ اصله اخذ 2 الكترونز من المغنيسيوم، عشان كده هنسميه مغنيسيوم اوكسايد. هما الاثنين اتحدوا مع بعض او اتجوزوا كده، يعني لو انجاز التعبير، يعني بقى كومباوند واحد، حاجه واحده، مغنيسيوم اوكسايد. اتحدوا ازاي مع بعض؟ المغنيسيوم عمل لوز 2 الكترونز اللي كانوا بره خالص واداهم للاكسجين جاز او الاكسجين ايون عشان يتكون مغنيسيوم اوكسايد. طب another example. How is aluminum oxide formed؟ ازاي بيتكون الومنيوم اوكسايد؟ ده اكزامبل طويل شويه، مش هقول صعب، ما بحبش كلمه صعب دي خالص، بس طويل شويه. طب نركز مع بعض. انا قلت من شويه نصيحه مهمه قوي، لو عايز اعرف اي كومباوند اتكون ازاي لازم اعرف اتوميك نمبر بتاعه. الومنيوم عارفين كويس قوي ان هو 13، وقلت اكتر مره مش بحفظه، لكن بحفظه بالتكرار، هو مش مقرر علينا يعني. طب الاكسجين 8، نعمل كونفيجريشن 2 8 3، كونفيجريشن للاكسجين 2 6. طب ده عنده 3 وده ناقص له 2. واحد يقول لي اوكي هندي 2 للاكسجين دوت من ال 3 دول، بس كده في واحد زياده هنوديه فين؟ خلاص نجيب اكسجين كمان. اوكي ناخد اكسجين تاني 2 6، بس ده جاله واحد بس، ناقص له واحد تاني. طب نجيب الومنيوم كمان، الومنيوم 13. اوكي ناخد بالنا الاكزامبل ده زي ما قلت طويل شويه لكن مش صعب. 8 3. طب انا كان ناقص لي واحد بس للاتوم ديت، هاخده من عند الاكسجين الالومنيوم اللي فوق دوت، بس لسه كمان في 2 تاني من عند الالومنيوم، يعني 2 الكترونز تاني. طب هنعمل ايه؟ هناخد اكسجين تالت بقى، يبقى عندنا كده 3 اتوم اوف اكسجين and 2 اتوم اوف الومنيوم. اوكي طب نعد مع بعض كده. هنا كان في 3 الكترون 3 الكترون يبقوا 6. اوكي وهنا ناقص 2 و2 و2 يبقوا برضه 6. يبقى معنى كده عشان يحصل كومبينيشن اتحاد بين الالومنيوم والاكسجين انا محتاج 2 اتوم الومنيوم و3 اتوم اكسجين، عشان كده الكومباوند ده هنسميه Al2O3. ايه معناها؟ ان كل 2 اتوم اوف الومنيوم combine with 3 اتوم اوف oxygen gas. يبقى عشان يحصل اتحاد بين الاثنين انا شور هنا necessary محتاج ضروري جدا at least 2 اتوم اوف الومنيوم. ليه؟ عشان يكون عندهم 6 الكترون 3 و3، هيحصل لهم هما الاثنين لوز، هيروحوا على الاكسجين 2 و2 و2 يبقوا برضه 6، يبقى لوز 6 الكترون والاكسجين جين 6 الكترون. الالومنيوم هيكون بوزيتيف ايون والاكسجين هيكون نيجاتيف ايون، ده اللي هنسميه الومنيوم اوكسايد او Al2O3. ايه معنى 2 ايه معنى 3 ديت؟ ده عدد الاتوم، اصل هنا اتحد 2 الومنيوم اتوم مع 3 اكسجين اتوم. طب نشوف لها صوره مع بعض كده. صوره قدامنا على الشاشه، انا شايف ان في كام اتوم الومنيوم؟ 2. وكام اتوم اكسجين؟ 3. طب ايه اللي حصل؟ كان الالومنيوم عنده 3 الكترونز و3 هنا يبقوا 6. طب الاكسجين ناقص له 2 و2 و2 يبقى برضه ناقص 6، يبقى ال 6 اللي في الالومنيوم هيعوضوا النقص بتوع ال 6 اللي في الاكسجين جاز وهيكون الومنيوم اوكسايد. كده نكون شرحنا يعني ايه ايونيك بوند. ايونيك بوند من تاني باختصار شديد هي بتحصل بين ميتال ونون ميتال او بوزيتيف ايون والنيجاتيف ايون. طب نتكلم عن كوفالنت بوند النوع التاني بقى. يعني ايه كلمه كوفالنت بوند؟ بنسميها الرابطه التساهميه. طب ايه هي؟ قالت تتكون من 2 نون ميتال. 2 نون ميتال. واحد يقول طب الاثنين نون ميتال اصلا محتاجين الكترونز، الاثنين بيعملوا جين، طب هيتكونوا ازاي؟ تعالوا نشوف كده ايه اللي هيحصل. قال لي each atom share 1 electron or more in the chemical reaction to complete the outer energy level to the nearest energy gas. طب ناخد اكزامبل كده منها. اكزامبل مشهور جدا في حياتنا هو الاكسجين جاز. نرسم مع بعض. عارفين كويس قوي الاكسجين جاز اسمه O2. اوكي؟ طب الاو2 ده عباره عن ايه؟ عباره عن اكسجين اتوم واكسجين اتوم. طب الاكسجين كان اتوميك نمبر كام؟ 8 و 8. نعمل كونفيجريشن 2 6 2 6. طب ايه اللي حصل؟ المفروض ان كل اتوم منهم هتعمل
شير ب 2. واحد يقول طب يعني انا مش داخله دماغي برضه، هي مستر كل واحده ناقص لها 2 هيحصل لهم ايه عشان يكملوا بعض؟ كانهم بالظبط هيستلفوا من بعض، ده هيسلف ده 2 الكترونز كده بقى ده كامل. طب بعد شويه ده هيسلف 2 الكترونز برضه بقى ده كامل. بس عمليه الشيرنج ديت بتحصل بشكل دائم، يعني الاثنين بيسلفوا بعض في نفس الوقت، عشان كده بنسميها كوفالنت بوند او رابطه تساهميه. طب نرسمها احسن عشان تبقى اوضح شويه. هتخيلني قدامي اتوم اكسجين، نرسم مع بعض بليز. اتوم اكسجين لونها بلو فور اكزامبل، يعني عندها كام الكترون زي ما اتفقنا؟ 2 6 اوكي 2 والليفل الثاني 1 2 3 4 5 6. طب نرسم اتوم اكسجين ثانيه عامله معاها كوفالنت بوند، يعني عاملين كده اتحاد مع بعض، برضه هي فيها 2 الكترونز اوكي 2 4 6. ناخد بالنا كده من الاتوم لونها بلو، عد كده عندها كام في الاوتر ليفل؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، جالها 2 من الريد من الاتوم الثانيه. طب الاتوم اللي لونها ريد 1 2 3 4 5 6 7 8، جالها 2 من البلو. يبقى كل اتوم لو شفتها لوحدها هتلاقي عندها 8 الكترون، لكن هم لكن هما الاثنين مع بعض بيكونوا بعض او بيكملوا بعض انجاز التعبير يعني. عشان كده هنسميها كوفالنت بوند. ايه الفرق بين الكوفالنت بوند والايونيك بوند؟ الايونيك بوند بتحصل بين ميتال ونون ميتال. الكوفالنت الاثنين نون ميتال، الاكسجين نون ميتال وبرضه الاكسجين نون ميتال. طب هل بيحصل هنا لوز وجين؟ لا، بيحصل حاجه اسمها شير الكترون، يعني مشاركه، يعني هنسلف بعض عشان نكمل بعض. عشان كده هيكون عندنا 3 تايب اوف covalent bond. كم نوع من covalent bond؟ 3 تايب، نشوفهم مع بعض. So now لو عملنا كده summarize the covalent bond, it is the bond that arises between two non-metal atoms where each atom share electron. ما بنعملش lose وgain لكن بنعمل share، هنسلف بعض، هنشارك مع بعض عشان نكمل الاوتر energy level لغايه ما يكون 8 electrons او completely filled with electrons. طب فيها كم نوع؟ عندنا 3 type which are single covalent bond, double covalent bond and also triple covalent bond. يبقى عندنا 3 type هما single والدبل والتريبل. طب نفرق بينهم ازاي؟ single covalent bond اسمها كده بيحصل فيها sharing بس with one electron from each atom، يعني كأن كل اتوم هتعمل share 1 electron كأنها بالظبط كده. اوكي؟ طب الدبل كل اتوم هتعمل share with 2 electrons، مش بس واحد، لا ده 2 قصاد 2. طب التريبل كل اتوم هتعمل sharing with 3 electrons، يعني كده كأن عندي 3 bonds، 3 روابط مش رابطه واحده. طب ناخد اكزامبل من كل واحده منهم. فور اكزامبل هيدروجين جاز، نكتب مع بعض كده هيدروجين، عارفين كويس قوي H atomic number 1 H atomic number 1 ده هيعمل شير بكام؟ 1 الكترون، عشان يبقى 2 يبقى كده كامل، وده شير ب 1، يبقى دي هنسميها single covalent bond. طب الاكسجين كتبناه من شويه او رسمناه O8 يعني 2 6 2 6، كل واحد هيعمل شير بكام؟ هيعمل شير ب 2 وهيعمل شير ب 2، يبقى دي هنسميها دبل. طب اخر اكزامبل بسرعه كده عشان وقتنا، نيتروجين N2 كان N7 2 5 2 5، ده ناقص له كام؟ ناقص له 3، وده برضه ناقص له 3، يبقى كل اتوم بتعمل شير with 3 الكترونز، عشان كده هنسميها triple covalent bond. وبكده نكون درسنا الفرق ما بين ionic bond و covalent bond. So now I'm afraid our time is up, but to summarize, we have studied today the difference between ionic bond and covalent bond. Ionic bond is the bond that arises between metal and non-metal, but covalent bond is the bond that arises between two non-metal where each atom shared with electron or more during the chemical reaction. So now I promise you to meet you again next Thursday, inshallah, to complete lesson 2 about the chemical composition and also the chemical formula, which we'll study next Thursday, inshallah. Now, thank you and goodbye.